لبن 10 أعداء كثيرون كما نعرف، رغم أنه يقوم بهزيمتهم كل مرة، لكنهم يعودون ولا يتعلمون الدرس أبدا. اليوم سنتحدث عن أقوى أعداء بن 10 وهو فيلغاكس. لا يتميز فيلغاكس بقوته فقط، بل أيضا بكونه يعرف الكثير عن الأومنيتريكس وأكثر مما يعرفه بن 10 نفسه. ففي إحدى الحلقات نجح في إدخال بن 10 داخل الأومنيتريكس، وكان بن 10 مذهولا مما يراه، وجعله فيلغاكس يعرف كيف تتم عملية تحويله إلى شكل الفضائيين الموجودين في الساعة. إذا أعجبك هذا المقطع اشترك بالقناة واضغط لايك للفيديو لنستمر في هذه السلسلة. فيلغاكس هو محارب من كوكب فيلغاكسيا، ولديه قدرات عديدة، منها قدرته على التحول لمخلوق شبيه بالأخطبوط عند تعرضه للماء. وعلى الرغم من تصرفاته الشريرة، فهو يظهر كحاكم محب لشعبه، شعب فيلغاكسيا، ويهتم بشعبه لدرجة أنه على استعداد لوضع حياته في خطر لحمايتهم. تتركز قوة الشر عند فيلغاكس في رغبته في السيطرة، فهو يرغب بغزو كل الكواكب والتحكم بمصيرها، وهذا هو سبب سعيه لأخذ الأومنيتريكس من بن. فهو يريد أن يؤسس جيشا لا يقهر يسيطر به على المجرة ويحكمها، وقد قام بالفعل باحتلال 10 كواكب وتدمير 5 أخرى، وقام بالتسبب في صنع ثقب أسود داخل المجرة. وبسبب شر فيلغاكس الشديد، لم يعد هناك الكثير من الفضائيين يرغبون بالتعاون معه، ولهذا فقد لجأ لاستخدام الروبوتات الحيوية والطائرات التي يتم التحكم فيها عن بعد. في بداية السلسلة لم يكن لفيلغاكس نفس القوة، فقد وقع له حادث شديد أثناء محاولته الحصول على الأومنيتريكس قبل أن يجدها بن، وبقي لبعض الوقت تحت العلاج، وذلك حتى نهاية الموسم الأول. بعدها عرف أن هناك شخص امتلك الأومنيتريكس وهو بن 10، فأرسل الروبوتات لاستعادتها، وذلك قبل أن يستعيد هو قوته بالكامل، وصار لديه القدرة على تكبير عضلات جسمه وزيادة قوتها. وبعد أن قام بغزو 10 كواكب، اكتسب قوى جديدة من أبطال تلك الكواكب. لقد أصبح أكثر مناعة، ولديه ليزر أحمر في عينيه، وقوة رياح، وقدرة على الطيران بسرعة كبيرة، إضافة إلى سمع فائق وسيف كبير يمكن تغطيته باللهب، وكذلك قفاز يولد مجالات قوة وصدمات كهربائية. في البداية طارد فيلغاكس بن من أجل الساعة فقط، ولكن بعد هزيمته أكثر من مرة على يد بن صار لديه ثأر شخصي معه، وأصبح مصمما على الانتقام، لكنه كان يهزم في كل مرة. وفي واحدة من تلك المرات لم يجد بن، واضطر لمحاربة الجد ماكس ومن معه، وقام بهزيمتهم، وأرسل رسالة تحذيرية لبن مع الجد ماكس أنه قادر على أن يهزمه هو نفسه المرة القادمة. وبالفعل يقاتل بن فيلغاكس، وينجح فيلغاكس في هزيمته، لكن بن يعود ويهزم فيلغاكس من جديد. وبسبب هزيمته وبموجب قانون المجرات، يضطر فيلغاكس إلى مغادرة الأرض وعدم العودة ثانية إلى الأبد، لكنه رغم ذلك كان يخالف القوانين ويعود مجددا. وفي مرة من مرات عودته تعاون مع ألبيدو عدو بن 10 من أجل سرقة الأومنيتريكس، وبالفعل نجح ألبيدو في إمساك بن واستعد لتسليم الأومنيتريكس إلى فيلغاكس، لكن فيلغاكس خدعه وحاول ألبيدو قتاله، لكن الأمر انتهى به إلى السجن. أما بن وغوين وكيفن وماكس فقد تسللوا إلى سفينة فيلغاكس، ووضع بن الأومنيتريكس في وضع التفجير الذاتي، وأخبر فيلغاكس بذلك، لكنه اعتقد أن الأمر مجرد خدعة. لكن الساعة انفجرت بالفعل وأفسدت له مخططاته. وكانت هناك أيضا الساعة الجديدة الألتيماتريكس، التي تمكن بن من أخذها من ألبيدو ومحاربة فيلغاكس من جديد، وجعل سفينته تغرق في الماء. وعندها تحول فيلغاكس إلى أخطبوط، ويعتقد أن هذا هو شكله الحقيقي في الماء. وحاول فيلغاكس ابتلاع بن وهو بشكله الجديد، لكنه لم ينجح. الأمر الذي نجح فيه فيلغاكس هو هروبه من السفينة قبل أن تنفجر، وكان هذا هو ما فكر فيه بن بالفعل. لقد قال أن فيلغاكس
نجا مما هو أسوأ من هذا بكثير، وأنه سوف ينجو هذه المرة أيضا. نجا فيلكاكس بصعوبة، لكنه كان أضعف من أن يعود إلى شكله المعتاد، وعثرت عليه منظمة فليم كيبر سيركل، وهي منظمة عدوة لبين 10، واعتقدوا أنه فاتح المجرات داغون، وقابله بين وكشف حقيقته لهم، لكنهم رفضوا أن يصدقوه. فيما بعد أصبح فيلكاكس خادما لدى داغون، وهو كيان شيطاني حاول غزو الأرض من قبل، وقد وعد داغون فيلكاكس بالمزيد من القوة، وتم تغيير جسده واكتسب ميزات وصلاحيات جديدة. يكسر فيلكاكس الخاتم الذي كان يحبس داغون، لكن بعد إطلاق سراح داغون يكشف فيلكاكس عن خطته الحقيقية لأخذ صلاحيات داغون لنفسه. وفي معركة مع بين 10 يفقد فيلكاكس قوته المكتسبة حديثا أثناء طعنه، ويعود إلى حالته الأصلية، لكنه يحاول إقناع بين بالاستسلام لجاذبية القوة التي يمتلكها حاليا، لكن بين يكشف خداعه، ويفشل فيلكاكس في التلاعب به، حيث تمكن بين من الحفاظ على السيطرة وإعادة كل شخص على الأرض إلى طبيعته. وكالعادة فإن بين ينتصر في النهاية، لأنه يمثل جانب الخير.